السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم تكون على خير وبخير. بالنسبه اليوم غادي نقدم لكم لا طارت ثلاثه ديال الطبقات. الطبقه الاولى كتكون كيكه عاديه، غير هي كيكونوا ناقص المقادير ديال الكيكه العاديه باش ما كتجيش طالعه. والطبقات الثانيين نوريكم عاوتاني المقادير ديالها، ولكن من بعد ما غادي نحضر هذا المقدار الاول ونوريكم المقدار الثاني. بالنسبه للكيكه غادي نديرو زلافه ديال الطحين فيها 8 ديال المعلقات ديال كبار، وسنيده 8 ديال المعالق كبار. بالنسبه للزيت نص كاس الزيت ونص كاس ديال الحليب، جوج بيضات وخماره وحده وفانيا وحده. المهم بقاو معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير غادي نديرو جوج بيضات، بالنسبه لطريقه التحضير غادي نديرو جوج بيضات وغنديرو نص كاس ديال الزيت وغادي نطربو. بالنسبه للطراب اليدوي كان عندي انا نسيتو عندي في المدينه. هاد الطريقه حتى هي مزيانه، كنشد جوج فرشيطات بحال هكا وكنجمعهم وكنبقى نطرب. دابا غادي ندير الحليب، من بعد غادي ندير الفاني، ودابا غادي ندير سنيده، صافي. من بعد غادي نبدا نضيف الطحين بشويه بشويه. كما كتشوفوا بالنسبه للطحين غادي نبقى نضيف شويه بشويه. كما قلت لكم بالنسبه للطحين راه دايره 8 ديال المعالق كبار. صافي ونبقى على هاد الطريقه حتى للاخر. ومن بعد غادي نضيف ملي غنخلط مزيان غادي نضيف خماره وحده صافي. بالنسبه للخماره غادي نصفيها في هذه باش ما يهبطوش ليا دوك الحبيبات ديالها. صافي دابا غادي نبدا نخلط. وبالنسبه للمول غادي ديروا الزيت والطحين صافي، وغادي ديروا فيهم هاد الخلطه. ها هو المول كنت ديجا درت فيه الزيت والطحين. صافي وغادي ندخلها للفران. من بعد ما نخرجها غادي ندير ليها الطبقه الثانيه. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نديرها وغادي نخليها غير تصهد في الفران.
من بعد غندخلها للثلاجه ونوجد الطبقه الثالثه. نتوما بقاو معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه ان شاء الله. المهم دابا غادي ندخلها للفران. ملي غادي نخرجها غنوريها لكم ونوريكم الطريقه. نحضروا دابا الطريقه الثانيه. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي ندير فيها يطرو ديال الحليب وهذا وياغورت مسوس ونص كاس ديال السنيده، وعندي هنايا 4 ديال المعالق ديال النشا وفرماجه وحده. بالنسبه اللي عنده المول صغير يدير غير نص لتر ديال الحليب وجوج معالق ديال النشا. انا عندي المول شويه كبير داكشي علاش كثرت في هذا الحليب والنشا. المهم غادي دابا غادي نبدا في الطريقه ديال التحضير. غادي ندير الحليب، ندير يطر ديال الحليب وغادي ندير معاه السنيده وغادي ندير معاه النشا. بالنسبه للفرماج والياغورت غادي نخليهم هما الاخرين وغادي نخلط دابا. من بعد ما خلطناهم غنديرهم فوق البوطه يغلاو ونديرهم فوق الكيكه اللي غادي توجد لينا ونوريكم النتيجه النهائيه. غتبقاو تحركوا ضروري ملي ديروهم فوق البوطه، ضروري تبقاو تحركوا حتى يطلعوا داك البقيعات بحال هكا. وعاد تزيدوا دانون وفرماجه. المهم بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه كي دايره. ها نتوما كتشوفوا من بعد ما الخليط كيبقى يدير هذوك البقيعات صافي كنطفيو عليه ونزيدوه. غادي نزيدوه دابا يا دانون وفرماجه. دابا غادي نزيدو دانون صافي. دابا غادي نزيد دانون وغادي نحطو فوق الخليط ديالنا اللي وجد، فوق الكيكه ديالتنا اللي وجد غنحطو فوقها هذا الخليط صافي. دابا ها هو كما كتشوفوا، هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما وجدت لي الكيكه. دابا غادي ندير هذا الخليط فوقها وغادي نخشيه في الفران. غير داك الصهد ديالو، ما غاديش نشعل الفران، غير الصهد ديال الكيكه اللي كانت فيها صافي. ومن بعد غنخشيه في الثلاجه. عاد ندير الطبقه الثالثه. بالنسبه للطبقه الثالثه غادي نديرو نص كاس ديال سنيده وجوج كيسان ديال العصير د الليمون. عندنا هنايا فلون ديال الفاني، وعندنا هنا فانيا، وهنا دايره جوج ديال المعالق ديال النشا. دابا غادي نديرهم في كاسرونه وغادي نديرهم فوق البوطه ونخليهم حتى يغلاو وغادي نديرهم هما الطبقه الثالثه. بقاو معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه ان شاء الله وطريقه التحضير ديال الطبقه الثالثه. كما كتشوفوا دابا غنخلط المكونات كاملين. ندير عصير د الليمون وغادي ندير نص كاس د سنيده وغادي ندير النشا جوج د المعالق وغادي ندير فانيلا وغادي ندير الفلون صافي. هذه هي الطبقه الثالثه وغادي نديرها فوق البوطه نخليها تغلى باش يتجمعوا المكونات. ها هي دابا هاد المكونات كاملين غادي نخلطهم بهذه الطريقه صافي وغادي نديرهم فوق البوطه باش يخطروا وغادي نوريكم النتيجه النهائيه. بقاو معايا. ها نتوما من بعد ما خطر غادي نديروه في المول مع الطبقه. هذه هي الطبقه الثالثه هانتوما تشوفوا
هانتوما كما كتشوفوا. كما كتشوفوا غادي نوزعوا على المول كامل. كما كتشوفوا غادي نوزعوا على المول كامل. صافي، وغادي نخشيه دابا في الفريكو، في الكونجيلاتور ولا الفريكو ولا الثلاجه، حيت داغي كيجمد. صافي هانتوما كما كتشوفوا، وغادي نوريكم النتيجه النهائيه من بعد ما غادي يجمد ليا، غنوريها لكم. وها النتيجه النهائيه. كنتمنى يعجبكم لا فيديو، وما تنساوش تدعموني في القناه، وشكرا لكم بزاف.